مشاهدي الكرام، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم وحيثما حللتم، وأهلا بكم في هذا اللقاء المتجدد والذي موضوعه بمناسبة مرور 80 عاما على نسف بيت المجاهد الفلسطيني ابن الطيبة عارف العبد الرازق، بالتزامن مع نسف 70 بيتا من بيوت باكا الغربية. اندلعت ثورة عام 1936 في فلسطين لسببين: السبب الأول ازدياد وتيرة الهجرة اليهودية الغير شرعية لفلسطين تحت أنظار وأسماع قوات الانتداب البريطاني، لا بل أكثر، وتقديم التسهيلات لتلك الهجرة. والسبب الثاني تفاقم ظاهرة بيع الأراضي لعملاء الوكالة اليهودية، وتضييق الخناق على الفلاح الفلسطيني ليبيع أرضه إما ترهيبا وإما ترغيبا. وقد قامت الثورة بعدة عمليات فدائية أبهرت وأربكت حكومة الانتداب البريطاني تلك الإمبراطورية التي كانت لا تغرب الشمس عنها. فقد قامت بعدة عمليات كنسف الجسور والسكك الحديدية والمعسكرات وطرق المواصلات والمرافق الاقتصادية الأخرى. وقد قسمت البلاد بين الفصائل الفلسطينية حسب مؤتمر دير غسانة إلى 12 منطقة. المنطقة الأولى كانت من حظ عارف العبد الرازق ابن الطيبة الذي كان مسؤولا عن منطقة الطيبة وضواحيها، بينما كان حسن سلامي يتولى قيادة منطقة المركز ومنطقة يافا. ومنطقة منطقة أم الفحم كانت تحت إمرة يوسف الحمدان. أما عبد الرحيم الحج محمد فكان مسؤولا عن منطقة طول كرم، وعيسى البطاط منطقة بيت جبرين، ومحمد الصالح منطقة جنين، ويوسف أبو درة منطقة غربي مرج بن عامر. أما أبو عبد الله الكبير فكان مسؤولا عن منطقة الجليل الغربي، وأبو عبد الله الصغير منطقة بيسان. أما عبد القادر الحسيني فقد كان مسؤولا عن القدس، وعبد الحليم الجيلاني كان مسؤولا عن منطقة الخليل، ومنطقة الفيافي وصحاري النقب كان مسؤولا عنها ما كان يعرف حركيا باسم هبوب الريح. أما بالنسبة لفصيل عارف العبد الرازق في منطقة الطيبة، فبتاريخ 23/12 عام 1937 قام فصيل عارف العبد الرازق بقتل خفير بريطاني في مخفر الشرطة ليلا، خفير بريطاني، مما أدى أن تقوم القوات البريطانية باتخاذ إجراءين ضد فصيل عارف العبد الرازق. الإجراء الأول هو قرار نسف بيت عارف العبد الرازق الذي كان موجودا مكان بيت عبد الله الحادي في الحارة الشرقية، والذي نقف الآن إلى الشرق منه قليلا في منطقة ساحة آل عبد القادر بجوار البئر الارتوازية هذه التي كانت أول بئر ارتوازي تشرب منه قرية الطيبة، قريبا من بيوت وعقود آل منصور المشهورة. والإجراء الثاني هو فرض غرامة على الطيبة حتى تعاقب لأنها تضامنت مع عارف العبد الرازق. وفي اليوم التالي قامت القوات البريطانية بتلغيم بيت عارف العبد الرازق، وأبلغوا أم فيصل زوجة عارف بوجوب إخلاء المنزل. وعندما علم أهالي القرية بالخبر هبوا بقضهم وقضيضهم بشيبهم وشبانهم لمجابهة تلك القوات لمنعها من نسف البيت. وقد تصدت نساء الطيبة والحارة الشرقية للقوات البريطانية بأن كانت تعفر عليهم سكن الطوابين، بينما كان الصبية يرجمون القوات بالحجارة والبيض الفاسد. وقد نسف، وما هي إلا نصف ساعة حتى نسف البيت، وقد تضررت البيوت المجاورة له، وهز ذلك الانفجار أعطاف القرية كافة. ويذكر أن عارف العبد الرازق ورفاقه كانوا يشاهدون عملية النسف من جبل المعلق الموجود شرقي الطيبة. وقد حدثني أحد
الثوار وهو صويلح الجبالي أبو فارس بأن عارف عندما شاهد عملية النسف قال جملته المشهورة: إن ذلك العمل لا يزيدني إلا تمسكا وتشبثا بقضيتي. وبعد يومين فرضت حكومة الانتداب البريطاني غرامة على أهل الطيبة عقابا لهم، فقد فرضت ضريبة 3000 جنيه فلسطيني على أهل القرية. فبعث عارف إلى مخاتير القرية بأن لا يدفعوا الضريبة ويهجروا القرية حتى تخضع حكومة بريطانيا لأمرهم. وفعلا قام أهل الطيبة بالرحيل، فقسم منهم ذهب إلى طول كرم وآخر إلى كلنسوي والطيري، بينما ذهب قسم آخر إلى المنطقة الجبلية. ولم يبقى في الطيبة إلا القطط والكلاب السائبة والشرطة الإضافية البريطانية. وهكذا نرى، فاضطرت حكومة بريطانيا وقام المخاتير بجمع مفاتيح القرية ووضعوها في كيس وسلموها لحاكم العسكري في طول كرم، وقالوا له: هذه هي الأموال التي جمعناها من أهالي القرية. عند ذلك عندما شعرت حكومة بريطانيا بأن القرية مصرة على عدم دفع الضريبة، ألغت الضريبة ورفعتها. وهكذا فإن الفدائي يعيش بين أهله وبين سكان بلدته كما يعيش السمك في الماء، على حد قول الزعيم الصيني الكبير ماو تسي تونغ. وهنا تجدر الإشارة أن الحاكم العسكري البريطاني اللورد كارادون قد جاء فيما بعد في سنوات الثمانينات، وهو الذي أصبح فيما بعد سفير بريطانيا في الأمم المتحدة، وهو صاحب القرار 242 القاضي بانسحاب القوات الإسرائيلية من الأراضي المحتلة، ذلك القرار المشهور. قد جاء صاغرا متأسفا لابن عارف العبد الرازق صديقي المرحوم فيصل، فقد جاء إلى بيتي معتذرا، وقد دعاني فيصل عبد الرازق لحضور ذلك اللقاء، وشاهدته بأم عيني بستة عيون، وقد قدم تأسفه واعتذاره لفيصل ولأهالي الطيبة من خلاله.